يا اهلا وسهلا بيك يا مبدع منك لي. زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات ان في جيف اواي على الفي ار بوكس، فاحنا هنعمل لايف ستريم يوم السبت الساعه 7 بالليل. حالا في اللايف ستريم ده هنا على اليوتيوب مين الفايز في الجيف اواي، فاتاكد انك تظبط ساعتك. السبت 7 بالليل هنا على القناه بتوقيت مصر هيتعلن عن الفايز. وفي الفيديو ده نشرة لاويندي، ونشرة لاويندي النهارده نقدر نقول عليها مميزة، لأن أخيرا أمازون هتشتري سوق أو اشترت اوريدي سوق ب 650 مليون دولار، و300 مليون حساب اي كلاود اتسرقوا، وتهديدات اتحطت على ابل، وابل قالت احنا ما بنتهددش. يا اهلا وسهلا بيكم في نشرة لاويندي. تقريبا احنا مش محتاجين نعرف مواصفات تانية عن الاس 8، لكن ما زالت التسريبات بتنزل، وسامسونج كمان بقت تنزل فيديوهات تحفيزية. او في فيديو نزل على قناة سامسونج، بس قناة كورية او الصينية حاجة كده مش بنعرف نقراها احنا، وكتب فيه ان تاريخ الاعلان عن الموبايل هيكون يوم 30 اللي جاي بدل يوم 29 او 26 او كل تاريخ دي. الفيديو تشويقي ومدته 15 ثانيه، ما فيهوش اي حاجه من اللي انتوا شايفينه حاليا، ما فيهوش اي حاجه تدل اذا كان الموبايل هيكون فيه فيتشرز زياده ولا لا، بس احنا عرفنا كل الاشكال وكل فيتشرز من الصور اللي اتسربت ومن الشخص اللي اسمه افليكس على تويتر ربنا يخليه. اندرويد رسميا تم الاعلان عن نسخه تجريبيه منه، مش عارفين اذا كان هيبقى اندرويد اوريو، لسه مش عارفين، بس هيتم الاعلان عنه رسميا النسخه الفاينل مش مجرد البيتا في مؤتمر الديفلوبرز بتاع جوجل اللي اسمه جوجل اي او 2017. التغييرات الجديده في اندرويد هتكون شويه في النوتيفيكيشن، شكل الديزاين، وفي اضافات او اي بي ايز جديده للاندرويد، حاجات بتساعد في توفير البطاريه، وحاجات تانية كتير جدا في الديزاينز وشكل النوتيفيكيشن، الوان النوتيفيكيشن، وحاجات في الباسوردز، وحاجات في الاوتو فيل. انا ممكن اقعد اتكلم لغايه بكره، بس هو في تحديثات كتيره جدا هكلمكم عنه بالتفصيل، وهعمل فيديو عنه بالتفصيل لما يتم الاعلان عنه رسميا في مؤتمر الديفلوبرز، مؤتمر المطورين بتاع جوجل اللي هو جوجل اي او 2017. هنزل فيديو تفصيلي عن كل الفيتشرز الاساسيه في اندرويد اي او اندرويد او ميزه جديده هتكون في تطبيق جوجل مابس، لكن لسه حاليا بيتم تجريبها، وهي ان هتعرف بعد كده انت ركنت عربيتك فين. الموضوع فيه باجز كتير، فيه مشاكل كتير. هو شغال كالاتي: انك لما تكون ماشي بسرعه عاليه، مثلا اكيد راكب عربيه مش سرعه رجلين، بعد كده بتنزل بتمشي بسرعه ابطا شويه، فجوجل اوتوماتيكلي بتعرف انك كنت في عربيه، واول خطوه ما كنت تمشي بسرعه كده تمشي ببطء، ده معناها ان انت ركنت هناك. بس الموضوع ده مضحك شويه، لان انا كنت مره راكب مواصلات، وبعد كده بعد ما نزلت من المواصلات قال لي انت ركنت عربيتك هنا، انا كنت ده المكان اللي نزلت منه من الباص. فزي ما بقول لكم اللي هي فيها شويه مشاكل، بس هي فيتشر كويسه. بس برضو يعني جوجل دلوقتي بتتجسس على كل حاجه شخصيه، انا مش حابب ان جوجل تعرف انا نزلت فين ورحت فين وكنت راكب ايه. وطبعا الباركينج لوكيشن ممكن يتقفل من السيتنجز، هو حاليا في البيتا فيرجن بتاع جوجل مابس، لو عايز تنزل ابلكيشن تقدر تدخل وتبقى بيتا ديفلوبر او بيتا تيستر في جوجل بلاي، وتحمل ابلكيشن البيتا وتجرب الموضوع ده بنفسك. زي ما بقول لكم الموضوع فيه مشاكل، بس انا في نفس الوقت انا حابب فيه يكون برايفسي شويه، مش كل حاجه عني جوجل عارفاها، يعني ما يصحش كده. يعني مجموعه من الهاكرز اسمهم تركيش كرايم فاميلي، العائله التركيه المجرمه قدروا يخترقوا 300 مليون حساب اي كلاود، حسابات زي جوجل درايف كده بس عند ابل، وطلبوا من ابل 75 الف دولار امريكي من نوع عمله بيتكوين، وهتدي مهله للشركه حتى 7 ابريل. لو دفعوش الفلوس العائله التركيه المجرمه هتلغي كل الحسابات دي، وبتهدد كمان انها تليك شويه منها زي الصور الفنانين اللي طلعت من سنه او سنتين اعتقد. ابل ردت وقالت ان احنا ما بنتهددش ومش فارقه معانا كل التهديدات دي، بس يعني من جواهم اكيد هيموتوا يدفعوا ويخلصوا من الموضوع زي ده. وعلى ذكر ابل، فابل اعلنت عن النسخه جديده من الايفون 7 هتكون كولر، وده هيكون ايفون 7 او 7 بلس بس باللون الاحمر، وهيتوفر بنفس عدد الجيجا بايتس، الاوبشنز الفارينتس المختلفه، وهيكون سعره 749 دولار. وابل قالت ان ده في اطار دعم القضاء على مرض الايدز. سوني قالت رسميا انها وقفت تصنيع البلاي ستيشن 3 بعد 10 سنين
من تصنيعه، واللي باع منه اكتر من 85.5 مليون نسخة من 2006 لحد دلوقتي. يا مبدعين، شركة امازون اشترت سوق دوت كوم. اخيرا امازون تيجي. مش سوق مصر يا حبيبي. ايه ده؟ مش مصر؟ سوق الامارات. امارات؟ الامارات. يا ولاد امازون اشترت سوق دوت كوم بتاع الامارات ب 650 مليون دولار. على ذكر الارقام، في 78.8% من التسوق اونلاين في الوطن العربي بيتم عن طريق سوق دوت كوم. ده حصل في اطار توسعات امازون اللي هم بيحاولوا يكبروا امازون في كل العالم. امازون كان حاولوا يشتروا واحد من اكبر زي سوق دوت كوم كده بس في الصين، اسمه علي بابا دوت كوم، بس هم رفضوا. وعلي بابا على فكره كبير جدا، يعني يعادل امازون وكمان الصين اكتر من 2 مليار نسمه. فيعني انت بتارجت سوق كبير جدا في الصين، وعلي بابا مكتسح السوق الصينيه. يعني امازون اشتري سوق دوت كوم، الامارات يا رب يشتروا مصر قريب جدا، يا رب. انا بحبكم يا سوق وكل حاجه، بس يا رب يشتروا مصر قريب. لو انت بتتفرج وعايز تشتري حاجه من السوق، اتاكد انك تشتريها من الرابط بتاعي، عشان انت هتساعدني جدا لما اشتري من الرابط بتاعي. يا جماعه بحبكم جدا. دلوقتي تقدر تعمل سيف لاي لايف فيديو بينزل على انستجرام، يعني فضايحك اللايف كمان هيتعمل لها سيف. شكرا انستجرام. هاتف جديد من هواوي في سلسله الاونر هينزل في 5 ابريل، لسه مفيش اي معلومات عنه. لو عايز تعرف او تتابع هتلاقي اللينك في الديسكربشن، بالاضافه لكل اللينكات اللي قلتها فوق دي، الاخبار قلتها فوق، هتلاقي لينكات السورسز بتاعتها في الديسكربشن. شكرا، شفت نشره لاويندي يا مبدعين لاويندي، انا بحبكم جدا وهسميكم شعب لاويندي مبدعين لاويندي. دوس لايك، انا بتشجع جدا لما دوس لايك، وقول لي ايه اكتر خبر من دول عجبك. انا اكتر خبر عجبني جدا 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 بالرغم ان هو مش في مصر، هو خبر ان امازون اشترت سوق دوت كوم. سوق دوت كوم الامارات، بس مش بعيد بعد كده طالما اشتروا الامارات مصر تاني اكبر سوق دوت كوم، فيا رب يشتروا مصر، يا رب. مش قصدي يشتروا مصر، يعني انا بحب مصر. يشتروا سوق دوت كوم. شكرا، شفت الفيديو مره تانية، دوس لايك تاني مره كده يا جماعه، دوسوا لايك، حاجه دي بتشجع قوي. واشترك في القناه عن طريق الدوريه دي لو اول مره تشوفني، وشوف فيديوهات عملتها قبل كده من نشره لاويندي. الاسبوع اللي فات نزلنا فيديو وحاجات كتير. لو انت اول مره تشوفني فانت فايتك كتير، دوس على البلاي ليست دي، شوف حاجات تانية. شكرا، شفت الفيديو، واشوفكم في اللايف ستريم يوم السبت الساعه 7 بالليل.